بسم الله الرحمن الرحيم. يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحان الله وبحمده. يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحان الله وبحمده. يا ذا القوة المتين. يا ذا القوة المتين. لا إله إلا الله العظيم الحليم. الله ربي لا أشرك به شيئا. الحمد لله. اللهم اغفر لي ذنبي. اللهم ارزقني توبة نصوحا قبل الموت. اللهم أجرني من النار. اللهم أجرني من النار. يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحان الله وبحمده. يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحان الله وبحمده. يا ذا القوة المتين. يا ذا القوة المتين. لا إله إلا الله العظيم الحليم. الله ربي لا أشرك به شيئا. الحمد لله. اللهم اغفر لي ذنبي. اللهم ارزقني توبة نصوحا قبل الموت. اللهم أجرني من النار. اللهم أجرني من النار. يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحان الله وبحمده. يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحان الله وبحمده. يا ذا القوة المتين. يا ذا القوة المتين. لا إله إلا الله العظيم الحليم. الله ربي لا أشرك به شيئا. الحمد لله. اللهم اغفر لي ذنبي. اللهم ارزقني توبة نصوحا قبل الموت. اللهم أجرني من النار. اللهم أجرني من النار.